دمى مرعبة، أرواح شريرة، وقصص تقشعر لها الأبدان. جزيرة يحوم حولها الغموض والرعب، ويقصدها السياح بحثا عن الحقيقة. أشباح تتجول في المكان، وأناس فقدوا في ذات الموقع. جزيرة الدمى، الرعب من رمز الطفولة. هجرة مفاجئة. موقع القصة كان المكسيك، إحدى أكثر الدول إيمانا بالأشباح والأرواح الشريرة، وصاحبة القصص الأسطورية الكثيرة. بطل الحكاية هو داون خوليان سانتانا باريرا، مواطن بسيط كان يعيش في بلدة شوكيميلو المكسيكية. وقال البعض أنه كان راهبا قرر بشكل مفاجئ في خمسينيات القرن الماضي هجران بلدته وعائلته ليعيش في عزلة كاملة، واختار لتلك العزلة جزيرة تطل على بحيرة توشويلو دون أن يوضح سبب الاختيار أو الهجرة. ومن ذات المكان بدأت الحكاية المخيفة. قصة مرعبة. تقول رواية باريرا أنه في أحد الأيام وبينما كان يجلس قرب البحيرة، وصلت عائلة أجنبية للمكان، وذلك بغرض السياحة والاستجمام، وبدوره استقبلهم في الجزيرة. وفجأة اختفت الطفلة التي كانت مع العائلة، وما هي إلا ساعات حتى وجدوها غارقة في البحيرة. في تلك اللحظة أصيب باريرا باللعنة التي ستلاحقه لبقية حياته. بعد تلك الحادثة بمدة قصيرة وصل للبحيرة شيء جديد، حيث وجد باريرا دمية صغيرة تطفو عليها ليقوم بتعليقها على أحد الأشجار. ومن تلك اللحظة سكنت الأرواح والأشباح الجزيرة، وباتت تأمر باريرا بجمع الدمى وتعليقها في الجزيرة، الأمر الذي دفعه للبحث في القمامة عن الدمى، وبدأ بتعليقها تباعا لتمتلئ الجزيرة بها. وقال باريرا أنه في كل ليلة كان يسمع أصواتا غريبة، حتى اكتشف في النهاية أن الدمى هي من تصدر تلك الأصوات. 50 عاما مرت دون أن يسمع أحد عن الجزيرة أو باريرا، حتى وقعت الحادثة الأشد رعبا. مصير واحد. عام 2001 حدثت المفاجأة الثانية، فقد وجد باريرا غريقا في البحيرة، وفي ذات المكان الذي غرقت فيه الطفلة قبل 50 عاما. وعندما اكتشفت جثته ودخلت فرق الإنقاذ للجزيرة، تفاجأ الجميع بكمية الدمى المعلقة وطريقة وضعها الغريبة والمخيفة، ما حول المكان إلى مزار للسياح والمهتمين. وبعدما بات المكان متاحا للدخول، ذكر العديد من السياح أنهم سمعوا أصواتا غريبة في الليل، وقال البعض أن الدمى كانت تتحرك وتتحدث ليلا. بعدها بسنوات سجلت حادثة غرق جديدة، وطالت هذه المرة سائحا أجنبيا وفي ذات المكان أيضا، ما عزز فكرة سكن الأشباح لتلك الجزيرة. بين الحقيقة والخيال. يتهم العديد من الشهود باريرا بالجنون، ووصفه البعض بغير السليم عقليا، وأن الجنون قد يكون قد تسلل له بسهولة بسبب سماعه لبعض الأصوات. كما تذكر بعض المصادر أن حادثة غرق الفتاة غير مؤكدة، ويقول البعض الآخر أن باريرا هو من صنع الأسطورة بيده، خصوصا أن عائلته بقيت تدير المكان بعد وفاته، فيما اتجه البعض للتدقيق في سنوات تصنيع الدمى، والتي اتضح أن بعضها حديث الصنع، ما دفع عائلة باريرا للرد بأن السياح باتوا يضعون دماهم في المكان بعد وفاته، وذلك تكريما له وللفتاة التي سبقت. وما بين الحقيقة والخيال، يستمر السياح بالتدفق للجزيرة ليعيشوا تجربة الرعب تلك والتأكد من كل الروايات. فما هو رأيك بقضاء ليلة في تلك الجزيرة المرعبة، جزيرة الدمى؟